عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني وزملائي، إني أريد أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة السارة حول الآية القرآنية إنك لعلى خلق عظيم. يا زملائي وأحبائي، حينما نطالع السيرة النبوية ونتعمق في عمقها وبنيها، فنجد أن هذه السيرة سيرة كاملة، سيرة شاملة، سيرة باهرة، سيرة معجزة، سيرة فائقة، سيرة متطهرة، سيرة عطيرة نيرة، سيرة تهوى إلى القلوب وتشتاق إلى النفوس. إنها تتنزه عن العيوب والنقائص، تتنزه عن الرذائل الخصائص، وتطهر عن كل شائبة من شائب التنادي الخساسة، شائبة من شائب الأخلاقية ولا دينية، شائبة من شائب الظلم والجور، شائبة من شائب الشر والفساد، شائبة من شائب المنكر والفحشاء. خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. يا إخواني البررة، لكن الناحية الخلقية لهذه السيرة النبوية الأفضل ناحية فريدة فضة تتجلى فيها النماذج العالية غاية من السلوكية الإنسانية، تتجلى فيها الصفات النبيلة الخارقة، تتجلى فيها المكارم المعجزة من التواضع والخضوع، تتجلى فيها الأمالية من العفو والكرم، تتجلى فيها المعالم الفائقة من الجود والسخاء، تتجلى فيها كل شيء من الصفات الإنسانية المتحببة لدى الناس أجمعين، من اللطف واللطف، من الرحمة والشفقة، من البعد عن القبل والغطرسة، من التودد والمحبة، من المعاصاة والمؤاخاة، من التعاون للبائسين الملهوفين، التعاون للبائسين الملهوفين، من التعاون للعاجزين المقروبين. لكذلك شهد الله تبارك فقال إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني، هذا هو النبي الكريم الذي قال المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، لا يؤمن أحدكم حتى لا يأمن جاره بوائقه. وقال أكمل المؤمنين أحسن خلقا. وقال ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.